صباح النور البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله كلشي بخير وراكم غاديين مزيان. اليوم ما عرفتش واش الفيديو غيكون طويل ولا لا، المهم غنحاول ما امكن نختصر فيه. جيت باش نتقاسم معكم اليوم. وصلتني لا كوموند البارح درتها ديال الحنه طبيعيه ديال الشعر اللي كناخذها من اغومازون. هذا السيت البنات اللي في فرنسا، سيت انترنت اللي فيه حنه طبيعيه 100% بيو، اباز دو بلانت، غير بالاعشاب، بحال نقولوا الحنه ديالنا ديال المغرب. ماشي الحنه ديال المغرب، غنعاود نزيد نهضر على هذا الشيء. بغيت نقول يعني بحال اللي كنا كنديروا شحال هذه الحنه بالاعشاب، داكشي طبيعي هو اللي زوين. الوغ انا تقريبا عام ونص هكاك باش بديت كنديرها. وإلا لاحظتوا في الفيديوهات الاولين ديالي كان اللون ديال الشعر ديالي شويه مبدل، ما كانش هكا. وحتى هذا في الفيديو راه ما كيبانش اللون، ما كيبانش مزيان، كيبان بحال اللي راه كحل الوغ هو اللي راه ماشي كحل. مهم هاد الحنه البنات هو سيت ما فيهش غير الحنه، فيه اعشاب متعدده. غادي نخلي لكم الرابط ودخلوا وشوفوا. فريمون شي حاجه زوينه. انا كنت كندير الصباغه شيميك، الاغلبيه ديال البنات غيكونوا كيديروا نفس الشيء، ولكن شعري تهلك. انا ديجا شعري خفاف الحمل والولاده، وزيد عليه حتى فقر الدم، عندي فقر الدم قديم. الوغ كنتبع الدواء واخا هكاك يعني مازال ضعيف، ولكن الحمد لله. يعني منين شفت بانه فريمون غير غادي في الخسران، في ديك الشعر كيطيح والصباغه الكيماويه ما كتجيش معايا، والبشره ديالي حساسه. الوغ ميم منين كنديرو في راسي كيضرني بزاف وما كنستحملهاش. ومنين كنغسل ديك المواد منين كتهبط على الجسم كنزيد كتسبب لي حكه. الوغ حبست وبديت نقلب. و انا ديجا كنت سامعه عليها الصراحه، ولكن يعني بديت دخلت للسيت وبقيت نشوف هذا، ولقيت بانه كاين، يعني كاين بديل وكاين الوان متعدده. المهم انا حطيت هنايا فوق الطبله كلشي اللي عندي، اللي كومونديت واللي كان عندي قبل. الوغ اللي كان عندي قبل البنات غنهضر لكم من الاول. كاين هذا صباغه ديجا مخلطه مقاده، هادي شاتان ناتورال. كاين الالوان البنات اللي بغيتو. المهم انا كنت خديت في الاول كنت خديت كراميل، يعني بقى فيها ساشي واحد. المهم هادي كراميل كولوراسيون فيجيتال البنات، راه 100% طبيعيه، سيرتيفي. لو سيت راه تري كونو هنايا في فرنسا. ميم راه البنات في المغرب اللي كيديروا هادشي ديال الكوميرس كياخذوا من هنايا اولا كيصيفطوا ليهم وكيبيعوهم البنات في المغرب، الناس في المغرب. وانا كنتذكر العام اللي فات منين جات عندي الوالده ديالي وكنت درتها ليها حتى هي، بليتو هي دارتها لي ودارتها لراسها، و فريمون عجبتها بزاف وحتى لو ريزولطا زوين. يعني البنات انا فريمون كنشجعكم باش ديروها، حيت الشعر ديالي حتى الوالده منين كانت جات وشافت قالت لي الشعر ديالك كله حسن على اللي كان، الحمد لله تبارك الله. و الوغ هادشي اللي شجعني باش نزيد نكمل. وديرنييرمون منين كانت اختي هنايا ما عقلتش لنا شهر، ما عقلتش بالضبط ان شهر منين كانت جات كانت سالت لي الحنه. و بلوتو ماشي تسالات لي، هذا باقي ولكن ما بغيتش نعاود نفس اللون. الوغ كنت مضطره وشريت صباغه، واخا صباغه مزيانه ومعروفه ولكن كتبقى كيماويه. الوغ دابا درت اون كوموند اللي غادي تكفيني، ما غاديش نعاود نرجع لهذاك الويل ولا داك الهم ديال الصباغه الكيماويه، حيت هذه شفت عليها نتائج زوينه. وكما قلت لكم فيها اعشاب. البنات اللي ما كيعرفوش يخلطوا حيت عندهم هما حنه ديال الهند، عندهم حنه ديال مصر، عندهم مهم واحد الاختيار كبير اللي تقدروا تختاروا فيه اللي بغيتو. حاجه اخرى اللي زوينه في هذا السيت البنات، كاين بحال مثلا كيبيعوا، انا غادي نوريكم من بعد، كيبيعوا هذا الشيء ولكن كلشي كاين واحد لافيش شحال القياس ديري بعمل تخلطي اللون اللي بغيتي. وكاين دي جروب في هذا في لي ريزو سوسيو ديال هادشي بيو، كتلقاو فرنسيات والمانيات ومهم جنسيات مختلفه اللي يعني اجنبيه
ومهتمين بهذا الشيء. وحنايا للاسف كتلقى كنمشيو للحاجه السهله الوغ كو ما كاينش احسن من الرجوع الى الطبيعه. الوغ المهم كاين هادي كما قلت لكم كراميل. هاد اللون البنات راه ماشي كتخرجوا 100%، راه كاين على حساب اللون لا باز ديال الشعر ديالك، وعلى حساب يعني واش كنتي يعني كتصبغي بزاف، واش كنتي يلاه عاد صابغه. مهم يعني خاص الشعر تعطيه وقت، يعني واحد شهرين 3 شهور عاد يبقى يبان لك شويه المفعول. ولكن اللي نقدر نقول لكم بانه كيعطي دي غوفلي من المره الاولى. انا شعري راه انا صابغه وصابغه وصابغه، ولكن لي غوفلي كيعطيهم من المره الاولى. كما قلت لكم انا كنت خديت الاول خديت كراميل، من بعد عاوتاني بغيت نبدل خديت شاتان ناتوريل، حتى هذه زوينه الصراحه. وكما قلت لكم الحاجه اللي زوينه في هادو يعني فيهم دي ساشي. هذه لا بواط ديال 200 غرام وكيكون فيها 4 ساشي هكا. شحال فيه الساشي؟ استغفر الله، فيه 50 غرام. فيه 50 غرام. هذا الساشي بما انا شعري ديجا واخا طويل ولكن خفيف، يعني كنديروا حتى 3 المعالق كاع 4 المعالق كافيين ووافيين. يعني واللي شعرها طويل تقدر ديروا كامل. المهم على حساب الطول ديال الشعر. يعني هذه ديجا مخلطه ناديه، بغيتي نتيا تزيدي عليها شي حاجه زيدي، ولكن المهم يعني كافيه مخلطه. واللون كما قلت لكم يعني ما تسناوش بانه يخرج لكم من الدقه الاولى. هذا اللون راه ما غاديش يخرج، ولكن اللي كنضمن لكم بانه فريمون كي يغذي الشعر، كتحسي بان كيدير حاجه زوينه لراسك، كيبرد عليك. الاعشاب اللي فيه يعني اعشاب زوينه. راه كنت فين كنت قريتها فوالا، فيها اعشاب متعدده. يعني راه هانتوما غادي تشوفوا لابواط ابخي البنات دخلوا للسيت وبغيتي تتاكدوا باش تعرفوا على من كنهضر، حيت فريمون ما باغاش نطول في الفيديو ويجي طويل، ولكن باغا نفيد قدر المستطاع. كما قلت لكم 100% فيجيتال اي بيو. هذا هو النقطه اللي فريمون الصراحه شدتني بزاف، وداكشي علاش بقيت فيها. يعني قلت لكم هذا راه شي عام ونص، نقدر نقول حتى عامين، وين كملاش عامين. ولكن باش كنستعملها بديت بهادو، يعني لونت بهذا وبهذا. وكما قلت لكم رجعوا لي فيديو الاولين، كاين واحد الفيديو كيبان فيه شويه اكثر اللي كنت دايره على كيفيه نزع الحفاض للاطفال الصغار. هذاك راه كان باين هنايا شويه في القدام هنايا باين اللون. من بعد الملل كتبغي تبدلي، كل واحد كيبغي ما كيبغيش يبقى في حاجه وحده. الوغ كنت خديت شاتان. مي ابري كاين البنات اللي باغيين حاجه اخرى، راه كاين الالوان، اختاروا اللي بغيتو. عندي عاوتاني اللي كومونديت هاد المره كان عندي اوتسالا وعاودت كومونديتو. جوج حوايج اللي عاودت كومونديتهم الصراحه تسالا وعاودتهم. هو هاد لا بودر ديال لانديغو، ما غاديش يبان حيت الكاميرا مقلوبه. المهم لانديغو هادي البنات توب، وتبارك الله البنات دايرين بها تجاره في المغرب، كياخذوها من هنا وكيبيعوها في المغرب. زوينه بزاف، وهي اللي ناويه ان شاء الله ناخذها لماماتي. هي ولا بودر ديال كاتام. انا نهضر لكم على لانديغو كيغطي الشيب. حنايا الشيب فينا ويراتي، يعني ماشي قضيه شرفتي ولا ما شرفتي ولا شا، الله يكبرنا على طاعه الله. ماشي قضيه ديال العمر. ابخي كاين اللي وي صا داكوغ، كان البنادم كيكبر كيبان الشيب، وكاين اللي تبارك الله كتلقايه مازال صغير ولكن شعره فيه الشعر الابيض. ماشي هذه المشكله. المشكله بانه هذوك الصبغات اللي كناخذوا داكوغ كيغطيو الشيب، ولكن واخا هكا دغيا كيمشي، ولو كتعاودي وكتزيدي تهرسي شعرك وكتزيدي هذا تلفيه. الوغ هاد لا بودر ديال لانديغو زوينه بزاف، افيكاس للشعر الابيض، كيتغطى 100%. هذه مضمونه. كتقدروا تخلطوها بوحدها، ولكن غير هي لانديغو ماشي مثلا بحال حنا تخمروها اولا تخليوها اولا. هذه يعني ديريها تخلطيها ديريها، يعني ما تسنيش عليها تبقى ولا، يعني خاصها دار في هذاك الوقيته. خلطيها وديريها في راسك. كما قلت لكم لافيش ديال لا بودر منين غتجيو تكومونديو كتلقاو شحال القياس اللي غديري من هذه، شحال من هذه، و شحال غادي تخليه ديال الوقت. الحاجه اللي زوينه عاوتاني في هذه الحنه البنات، يعني شحال ما خليتيها تقدري تخليها من ساعه حتى 3 السوايع. الحاجه اللي زوينه اكثر انه ماشي بحال
كتيبس لك راسك، لا كتحسي براسك بانه كتبقى داك اوميد. فهمتوني كيفاش؟ يعني كيبقاش الراس ما كيتقصاحش هذاك الحنه في الراس، كتبقاي تحسي براسك خفيف. وكما قلت لكم تقدروا تجلسوا بها، يعني ديريها الصباح وكملي شغلك وهذا عاد سيري دوشي. زوينه. نرجع للانديغو. كما قلت لكم الانديغو كيتخلط اما مع شي حاجه اخرى، الا كنتو فريمون كتعرفوا تخلطوا لي بودر ولا هذا يعني المكونات غتخلطوا. الا كنتو بحالي شي مرات ما كنخاف الصراحه باش يخرج لي شي لون اللي انا ما باغاهش، الوغ كنديرها غير بوحدها هي، اولا كنزيدها مثلا واحد شويه مع شي حنه اخرى اللي كنكون متاكده بان هذاك هو اللون اللي بغيت. كما قلت لكم كيتخدم على شعر شاتان ولا نوار، ولكن كيدير دي غوفلي بلو بحال اللون ديال الغراب. هذه حتى هي زوينه ولكن افيكاس للشعر الابيض. هادشي اللي دابا جاني في راسي. كما قلت لكم 100% ناتورال، يعني ما فيه حتى شي حاجه، و كيعطي كيغدي الشعر، ولا كيغدي الشعر. لا بودر كاتام، وهي اللي درت منين تسالالي هادشي و ما بغيتش نرجع للصباغه الكيماويه، وسورتو مع هذا الحظر قلت لا ما يمكنش غادي نعاود نرجع، ما يمكنش. الوغ لا بودر كاتام زوينه. هذه سوين غوفلي شوكولا. ما كانش عندي صباغه وما كان عندي حتى شي حاجه، الوغ درت غير هذه مع درت نيسكافيه ودرت الصفر ديال البيض، درت الكاكاو، وفريمون عطاني دي غوفلي شوكولا بهذه. وهذه لا بودر فريمون تقدروا ديروها مع شي حنه اخرى، كما مثلا هما كاتبين هنايا حنه ديال ليجيبت اولا ديال اليمن. مي حتى هي افيكاس، حتى هي كتغطي الشعر الابيض، ولكن من الاحسن تاسوسيا مع شي حنه اخرى. شنو بغيت نقول لكم اخر؟ لي كومبوزيسيون ديالها غتلقاوها في لافيش تكنيك ديال هذا ديال في السيت، فوالا غتلقاو كلشي مكتوب. هاد المره النوار، ولكن غادي نجرب معاه لانديغو ونشوف هذاك لي غوفلي، حيت ديجا كما قلت لكم انا مجربه لانديغو كيعطي دي غوفلي بحال البلو كوربو. الو غادي نجرب حاجه اخرى البنات. بما انه هاد الحنه البنات كتنشف الشعر، انا شعري ديجا دهني، واخا ما ندهنوش دهني، ولكن باش تعاونوا كنت كنخلط بزيت ديال الكوكو اولا كندير لشعري الزيت بزريعه البصله، فوالا. وما شاء الله يعني على هاد الزيت شعري تبارك الله طوال. هو راه شعري راه ماشي قوي، ولكن ديجا الحمد لله هذا هكا راه مزيان، انا عاجبني، ولكن خاصني نغديه اكثر كما قلت لكم، حيت فقر الدم كيزيد يهلكو وكيزيد يطيح لي الشعر. الوغ كنحاول ما امكن نغديه. الحنه كتنشف الشعر. الوغ خذوا هذا غليسيرين فيجيتال البنات، واللي فيه زوين غليسيرين فيجيتال اللي فيه زوين البنات بانه كيتستعمل في كل شيء، يعني ماشي غير في مثلا مع الحنه اولا. تقدروا تزيدوه مثلا في الجلوس، تقدروا تزيدوه في لي كريم، تقدروا تزيدوه في لي شامبوان، في لي سوين كور، يعني في كل شيء. هو بروتيكتور هيدراتون او ميم طون، وهو شويه ثقيل ما غاديش يبان. المهم هو راه هانتوما راه شويه ثقيل، الوغ ما تزيدوش تزيدوا تثقلوه بلوتو، ما ديروش اون دوز كثيره، ديروا غير شويه وتزيدوه في الخلطات اولا، المهم يعني نقيطه كافيه. شحال فيه 250 ملل، والاثمنه فريمون مناسبه البنات، يعني نيزيتي با سيروا شوفوا لو سيت وشوفوا لي بري، فريمون غادي يعجبكم. حاجه اخرى كاين السيدر. انا كنت ديجا جايباه معايا من المغرب وراق. كنزيدو مثلا منين كنت كنبغي ندير الحنه لراسي كنزيدو، ولكن دابا منين لقيتو في السيت هكا يعني ساشي صغير فيه 15 غرام، يعني حتى هو زوين. والسيدر راه نيتوايون و بوريفيون، يعني فيه ميزات زوينه بزاف من غير الشعر. حتى هو الا بغيتو تاخذوه راه قلت لكم كاين واحد الاختيار، يعني واحد لارج شوا اللي تختاروا اللي بغيتو، وشوفوا نتوما شنو باغيين على حساب شعركم كيفاش داير. واخر حاجه اللي غادي نتقاسم معكم البنات فريمون يعني
راه هضرت بالزربه. المهم الا كنتو محتاجين شي حاجه اخرى، باغيين تعرفوا شي حاجه اخرى، تقدروا تخليو لي في لي كومونتير ونجاوبكم. اخر حاجه خديت هي شامبوان فيجيتال. فريمون جون اي مار من هذوك لي شامبوان اللي كنبقاو نديرو. واخا كنحاول ما امكن ناخذ شي حاجه مزيانه، ولكن ما بقيتش حامله ندير شي حاجه كيماويه. الحمد لله حبست بزاف ديال الحوايج اللي كنت كندير في وجهي، والحمد لله مرتاحه اكثر. الوغ دابا شعري كنت كندير هادشي، ولكن مازال خاصني نزيد، ودابا راني الحمد لله يعني ساتيسفيت. هذا شامبوان البنات غير بالاعشاب، فيه السيدر، فيه امله، فيه الحنه. البنات ما تخافوش، راه حنه نوتر يعني ما كتصبغش، ما غاديش تبدل لكم اللون ديال الشعر ديالكم. انا ان شاء الله غادي نديرو حتى لبنتي، حتى هي كتعجبها الحنه، وحتى هي منين شافتني بغيت نديرو بغات ديرو. يعني ما تخافوا من حتى شي حاجه. فيه كما قلت لكم واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة ديال الأعشاب. يعني شامبوان فيجيتال، طريقة الاستعمال ديالو دابخي داكشي اللي قريت كيدار يعني خلطه فواحد شويه ديال الماء دافي على الشعر فازك، يعني حتى كتسالي الدوش ديالك. ومن بعد ما كديريش الشامبوان سي بون غتستغني عليه. هذا كيدار مع شويه ديال الماء. لا بات كتكون يعني بحال غنديروا الحنه، كديريه كتماسي مزيان الجلده ديال الشعر، ومن بعد كتغانسي الشعر ديالك. كيبقى اونتر 3 5 مينوت صافي با بلوس وصافي. وفريمون لي زافي ديال عليه زوينين بزاف. وانا كيما قلت لكم راه بحثت قبل وقريت قبل والسيت يعني واخده منه، ماشي كنعاود اي حاجه. راه كتعرفوا كنتقاسم معكم غير حوايج اللي انا مجرباهم. وفريمون هادو راه قلت لكم عام ونص ولا عامين دابا وانا كنستعملهم. حبست مره واحده اللي حبست، ودابا ما ناوياش نعاود نرجع. داكشي علاش درت هذه اون كوموند ديال 37 اورو. البنات ملي كتفوتوا 35 اورو كتولي لا كوموند ليفريزون غراتويت. الوغ وكاين دي فوا كيديروا دي برومو كتكون لا ليفريزون غراتويت شحال ما يعني واخا تكون لا كوموند موين 35 اورو. مي دابا ما كايناش. الوغ خديت انا هذا الشيء وخديته بالدوبل باش ما نعاودش ندور ولا نقول حقا راه ما بقاليش اولا تزيرت اولا خاصني ناخذ شي حاجه كيماويه. سي بون كوا روج ما غاديش نعاود ناخذ حتى شي حاجه، وغادي نكمل في هذا الشيء. البنات الا احتاجيتوا شي حاجه ولا هضرت بالزربه وشي حاجه كانت ما مفهوماش تقدروا كما قلت لكم تخليو لي كومونتير. من بعد ان شاء الله غادي نخلي لكم لاباج ديالي في الانستغرام ولا باج ديالي حتى في الفيسبوك، واللي بغى يتواصل معايا مرحبا. البنات اللي كيعرفوني ديجا راه كيتواصلوا معايا مرحبا بهم حتى هما. وهذا هو الموضوع ديال اليوم. ان شاء الله نكون فتكم بشي حاجه. وهذا مكان نهاركم مبروك، وما تنساوش لايك والاشتراك.